أنت الآن مسؤولة عن سلامتك في الحمل وسلامة الجنين أيضا، فهناك ممارسات خاطئة تهدد صحتك وصحة الجنين أثناء فترة الحمل وتجعل احتمال إنجاب طفل من ذوي الاحتياجات الخاصة كبير. هناك بعض الأبحاث التي أثبتت أن العوامل الوراثية ليست فقط فيما يحدد الطباع المزاجية للطفل، ولكن الأهم هي البيئة التي توفرها الأم للجنين وهو ما زال في الرحم، بالإضافة إلى الغذاء المتوازن الذي يحتوي على كل العناصر الغذائية والفيتامينات التي تحتاجها الأم والجنين، بالإضافة إلى حرصها على ممارسة الرياضة المناسبة للحمل مثل المشي أو تمارين ما قبل الولادة. فإن الحامل تحتاج أيضا لملاحظة حالتها النفسية، فالتعرض للكثير من المشاكل الأسرية خاصة مع شريك العمر يؤدي إلى إفراز هرمونات معينة تضر بصحتها وتمر إلى الجنين من خلال المشيمة لتؤثر سلبا على تكوينه، وبالتالي تعرض الجنين للقلق والضغط النفسي مستقبلا. هذا ما أكدته دكتورة جانيت ديبترو أخصائية النمو، فقالت إن الجنين يستجيب للحالة النفسية السلبية للأم والتي تؤثر بدورها سلبيا على حالته النفسية. ولقد أوضح الأخصائيون في مستشفى جايز سانت توماس بلندن أن مشكلات الخصوبة والحمل ترتبط ارتباطا وثيقا بالنكد الزوجي، وكثيرا ما يدور التساؤل بين السيدات عن تأثير العصبية الزائدة والتقلبات المزاجية والعاطفية على صحة الحامل، وعن مدى تأثير ذلك على الأطفال بعد الولادة. وتجيب على هذه التساؤلات دراسة حديثة أجريت على 97 سيدة حامل في الأشهر الثلاثة الأخيرة من الحمل لمعرفة تأثير التقلبات النفسية والعصبية. ولقد أسفرت هذه الدراسة عن أن السيدات اللواتي كانت نسبة بعض المواد الكيميائية مرتفعة عندهن في الدم، والتي تدل على تعرضهن للإجهاد العصبي والنفسي خلال فترة الحمل، كن أكثر عرضة للإصابة بارتفاع نسبة السكر في الدم، مما يؤكد أن الاضطرابات النفسية والعصبية والمزاجية عند السيدات أثناء الحمل تؤدي إلى الإصابة بسكر الحمل. وقد لاحظ الأطباء بأن الزوجة غير السعيدة في زواجها تعاني أكثر في حملها، خاصة إذا كان الزوج لا يدعمها عاطفيا، بل ربما تقودها هذه المعاناة إلى الإجهاض. فالضغط النفسي هو أحد الاحتمالات التي تسبب الإجهاض، ومن المعروف أن الضغط النفسي يؤدي إلى إفراز عدة هرمونات من الدماغ، من بينها هرمون CRH، وهو هرمون يحث هرمونات أخرى على الإفراز، كما يفرز في المشيمة والرحم لدى الحامل لانطلاق عملية الانقباضات عند الولادة. ولكن الجديد في الموضوع أن مراكز أخرى في الجسم غير الدماغ تفرز هرمون CRH وهرمونات الضغط النفسي التي تستهدف الخلايا البدينة بشكل خاص، وهذه الخلايا تحتوي على موصلات وهرمونات التهابية، وتكثر هذه الخلايا في الرحم أثناء الضغط النفسي، ومع الإفراز الموضعي للهرمون CRH تنفجر الخلايا البدينة وتنطلق الموصلات الالتهابية التي تسبب الإجهاض.